السلام عليكم متابعين قناة أسماء أنت آية، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا في ألف خير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو سوف ألعب معكم فيه لعبة ملكة الموضة. وقبل أن نبدأ هذا الفيديو لا تنسوا أن تضغطوا على زر لايك وتشتركون في القناة وتفعلون زر الجرس لكي يصلكم كل جديد في قناتنا. وفلنبدأ. وطبعا سوف أوريكم المنازل التي أمتلكها وسوف نصور فيلم، وكذلك سوف أوريكم الملابس التي موجودة عندي، وسوف نقوم بشراء ملابس وعدة أشياء. فإذا كنتم تريدون رؤية كل هذه الأشياء فلتبقوا في الفيديو. طبعا هذا هو منزلي الذي اشتريته مؤخرا في مانهاتن أو لا أعلم ما اسمه هكذا. فهذا هو المنزل، طبعا جميل جدا. فالآن سوف أوريكم الملابس التي اشتريتها الموجودة عندي طبعا سوف نبدأ بالفساتين. طبعا هذا هو أول فستان عندي، أبيض كيوت وجميل. هذا ثاني فستان موجود عندي، هذا يعتبر جامب سوت. وهذا الفستان هذا الذي بالذهب والأسود يعتبر حول الحفلات هكذا. هذا كذلك يعتبر للحفلات. لدي هذا كاجول هكذا خفيف. لدي هذا طبعا أحبه كثيرا، وهذا الذي لونه أصفر أخضر هكذا. هذا فستان يعتبر للحفلات فقط. لدي هذا جامب سوت، ليس جامب سوت طقم شورت مع قميص. لدي هذا الفستان، هذا أحبه كثيرا رائع. وهذا الأبيض. لدي هذا كذلك يعتبر للحفلات. وهذا الأزرق، لدي هذا يلمع كثيرا. لدي هذا يعتبر يمكن أن أرتديه مثلا مع شيء كهذا، يعتبر كقميص ويعتبر كذلك كفستان. ولدي هذا الفستان للحفلات، هذا مثل حورية البحر. ولدي هذا كذلك، وهذا أحبه كثيرا، يعطي شكل رائع. هذا كذلك. لدي هذا لا أحبه صراحة أبدا. ولدي هذا للحفلات. المهم قلت لكم لدي هذا، وهذا أحبه كثيرا، هذا ناعم وجميل. هذا للحفلات، كما قلت لكم هذا للحفلات. وهذا كذلك جميل. ولدينا هذا وهذا وهذا كذلك. هذا هكذا سادة القليل من الديكورات. لدينا هذا وهذا كان أول فستان كان لدي. الآن سوف ننتقل للتيشيرت. فبالنسبة للأقمصة لدي هذا. لدي هذا وهذا ولدي هذا كذلك. هذا اشتريته للهالوين أو شيء كذا. هذا الجاكيت. لدي هذا رسمي. وهذا لدي هذا من الجينز. وهذا كذلك. وهذا أبيض سادة. هذا الأزرق. لدي هذا الذي لونه وردي فاتح. وهذه المهم كما قلت لكم لدي هذا وهذا. هذا يعتبر شفاف هكذا وهذا التيشيرت. وهذا التيشيرت كذلك. لدي هذا كذلك. وهذا هذا يشبه هذاك. هذا الجاكيت وهذا القميص. الآن أو التيشيرت. والآن سوف ننتقل للسراويل. سوف أرتدي هذا أو هذا المهم بالنسبة للسراويل لدي أولا هذا الشورت أبيض. ولدي هذا السروال وهذا هذا السروال الجينز أحبه كثيرا. ولدي هذه التنورة وهذا السروال وهذا السروال وهذا السروال وهذا كذلك سروال وهذا. ولدي هذه التنورة وهذه التنورة. ولدي هذا السروال. ولدي هذه التنورة وهذا السروال
هذا، وهذا الأبيض وبنفسجي اللي هي هذا، وهذا الشورت، وهذا السروال هذا. وهذا لدي كذلك هذه التنورة وهذه التنورة، يعني العديد من الأحذية. فأولهم لدي هذا، وعندي هذا يعني أبيض ويعني هكذا كيوت. لدي هذا البوت يعني سو كيوت كما نقول. لدي هذا الحذاء الكعب. لدي هذا البوت اشتريته مؤخرا، وهذه الحذاء الرياضي، وهذا الحذاء. هذا البوت يعني صراحة لا أحبه أبدا، لا أعلم لماذا اشتريته. لدي هذا الكعب، وهذا الكعب يعني غريب شيئا ما. وهذا أزرق، وهذا أسود يعني كبير ضخم جدا. لدي هذا القط أو يعني قط. لدي هذا وهذا يعني صندلة يعتبر طويل، لا أعلم كيف. المهم لدي هذا بلون أزرق فاتح بيبي بلو هكذا أخضر. وهذا كاجول، هذا كذلك كاجول. وهذه الصندلة كذلك كاجول. لدي هذه الصندلة الذهبية، وهذا البوت، وهذه الصندلة يعني فاقع لونها جدا. لدي هذه وهذه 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 وهذه. وهذا يعني يعتبر، هذا حذاء يعتبر للمناسبات، هذا يعتبر للمناسبات. هذه وهذه. وهذا البوت ثاني بوت، عندي بوتين أسود، هذا وهذا. وعندي هذا الحذاء وهذا. الآن فلننتقل هذه ملابس يعني مميزة التي اشتريتها مميزة، يعني طبعا هي هذه اكسسوارات. فلننتقل أول شيء للأساور. لدي هذه الساعة، وهذا الإساور، وهذه الإسوارة، وهذه الساعة. بالنسبة للإكسسوارات الشعر والنظارات، لدي هذه النظارات، وهذه هكذا يعني لا أعلم هذا. لدي هذا وهذه النظارات، وهذه النظارات، وهذا الحذاء، وهذا التاج، وهذه النظارات، وهذه. وأخيرا لدي هذا الكاسكيت أو لا أعلم ما اسمه. طبعا النظارة المفضلة عندي هي هذه الحمراء. وبالنسبة للأقراط ليس لدي الكثير. لدي هذه السوداء، وهذه الحمراء، وهذه المدورة، وهذه يعني لونها أزرق غامق أعتقد. وهذه. وأخيرا لدي هذه. ننتقل الآن للشنط. طبعا لدي الكثير، سوف أوريهم لكم بدون أن أقول هذه وهذه. سوف ترونها أنني يعني تعبت من القول هذه. أتحدثكم أن تحسبون كم مرة قلت هذه، يعني قلت لا أعلم كم مرة، 50 مرة ولا أعلم. فسوف أوريكم بدون أن أقول أي شيء. فأولا هؤلاء هم الشنط الموجودة عندي. المفضلة عندي أعتقد هذه المفضلة عندي، أحبها كثيرا شكلها. وهذه كذلك، وهذه يعني يوجد عندي العديد من الأشياء من المفضلات وشيء هذا. فسوف ننتقل الآن لآخر شيء، وهو ما اسمه السلسال شيء هذا. المهم سوف أوريكم إياهم بدون أن أقول أي شيء. فلنبدأ يعني. هؤلاء هم الأساور الموجودة عندي. طبعا أنا الذي أحبه هو هذا سامبل وجميل جدا، وكذلك أحب هذا. فالآن سوف أختار لبسة هكذا جميلة، وسوف أرجع لكم لكي نكمل اليوم.
فطبعا أصدقائي هذه هي اللبسة التي اخترتها، اكتبوا لي رأيكم فيها. طبعا حببتها. فالآن المهمات التي عندي هي أن أصور فيلم. طبعا أنا صورت الجزء الأول من الفيلم. الآن سوف أذهب لهوليود لكي أكمل تصويري. وصلت إلى هوليود. الآن سوف أدخل إلى موقع التصوير لكي أتمم تصوير المشهد الأخير والرابع. طبعا أكملت الآن الفيديو أو يعني الفيلم والذي عنوانه الأمنيات. والآن سوف أقوم باستخدام هذه لكي تتضاعف. الآن سوف أتمم التصوير. فسوف أستخدم العديد من الأشياء. ألتقي برايا في هوليود ثم سوف أرجع إلى ذاك لا أعلم اسمه. هاي رايا. لا لقد صورت للتو فيلما ألواح البروتين ذات المذاق الذي يقوم يقول هذا الفيلم جديد. هل تعتقدين أنه يمكن أن تحضري لي وصفة له؟ لا أعلم ماذا يقولون. المهم أمر الكتاب بسرعة. رفع المستوى. تخطي. سوف أتخطى. بعد أن تخطيت سوف أذهب الآن عند رايا. حسنا بخصوص الفيلم. لقد قمنا بالتخطي. من هنود هي التي تتصل يعني على أساس أنها صديقتي. سوف ألعب هذا يوم الإعجابين. نعم ضروري. استبدال. لا يمكن استبدال شيء. سوف أبدأ باللعب. بسم الله. أوكي أحتاجهم. نعم نقاط الشهرة. يس. مجوهرات. حسنا. سوف أختار هذه. أوكي اختار هذه. نعم إنني أحتاجها عند الأفلام. مجوهرات. ياي. ضريبة. يجب علي دفع 3 مجوهرات. فاختار هذه. جائزة كبرى. أخذت هذه على ماذا. ضريبة مرة أخرى. نو. حسنا سوف أخرج الآن يعني هذا يكفي. فسوف أخذ هذه الأشياء. فسوف أرى ما الذي يجب علي فعله. صارت الموضوع حسنا بعد. أوكي جمع. حسنا الآن ما الذي يجب أن نفعله. نذهب لمانهاتن. سوف نلعب في القاهرة. لماذا لا. فأقوم باللعب في إكشاط وأرباح 5. كذلك في هذه رجعت الحظ. نعم لا بأس بها يعني. ففقط سوف أخرج الآن وأذهب لمانهاتن شيء كذا. أذهب لكي أبدأ مرحلة ثالثة. بدء العمل. أصدقائي سوف أنهي معكم الفيديو هنا. انتظروني في فيديوهات قادمة إن شاء الله. فإلى اللقاء. سوف نقوم بتنظيم الفيلم ومن بعدها سوف أنهي الفيديو. لا سوف أختار ملابس مناسبة للفيلم أول شيء. ما الذي سوف أختار. هذا. سوف أختار هذا مع هذا الشوز.
لن ألبس أي شيء. سوف مع هذه نعم سوف أرتدي هذا اللي أخذته. سوف أرتدي هذا نعم يوجد لدي شيء. سوف أرتدي هذا. سوف أرتدي معهم هذه. طبعا سوف أغير الحلقات. سوف أرتدي هذه ففقط. سوف أؤكد الزي. فيلا سوف أخرج الآن وإلى اللقاء أصدقائي.